إذا السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة العلم الجميع. معكم الأستاذ الحسين جوان، أستاذ مادة علوم الفيزياء والكيمياء. الدرس ديال اليوم خاص بالنسبة للسنة الثانية إعدادي أو دوزيام أني كوليج. لي لونتي مانس اللي هما العدسات الرقيقة. نحاول نشرح بالفرنسية وكذلك بالعربية بالنسبة للناس اللي باقي كيقراو بالعربية إن شاء الله نفهمو مجموعين. Donc, qu'est-ce qu'une lentille et quel est le rôle des lentilles dans ces appareils? Ces appareils comme un appareil photo et un télescope, etc. Donc, شنو هي بعدا أصلا العدسة وشنو الدور ديالها في هاد الأجهزة هادي؟ Donc, ولا نشوفو الدرس هذا غنشوفو هو الأول. Donc, premièrement, les différents types de lentilles. Donc, أنواع أو الفرق ما بين أنواع العدسات. Donc, شوفوا التعريف. Définition. Donc, une lentille est un milieu transparent en verre ou en plastique, limité par deux surfaces dont une au moins est sphérique. Donc, ندير واحد باش تتبعوا معايا. Pointure laser. مزيان. Donc, قال لك une lentille est un milieu transparent. Transparent يعني أنه وسط شفاف من verre ou bien plastique، يعني من الزجاج ولا البلاستيك. Limité par deux surfaces dont une au moins est sphérique، يعني على الأقل. دونك هادو هما بعض لي لونتي اللي كاين عندنا بعض العدسات. دونك خصو يكون إما من الزجاج ولا من البلاستيك، ولكن على الأقل واحد السيرفاس، واحد الوجه خصو يكون كروي سفيريك، خصو ضروري يكون كروي على الأقل واحد ولا بجوجهم. سي بون. دونك هذا هو التعريف. دونك نعقلوا على عفاكم. دونك بيان سيغ باش انك تبدا معايا مزيان غتاخد الدفتر ديالك ورقه ولا ورقه وتنستيلو وتبقى تنوطي معايا وحنايا كنشرحوا في نفس الوقت باش يعني تستافدوا اكثر. بعد التعريف. دونك دوزيامون كلاسيفيكاسيون دي لونتي. دونك برومييرمون كلاسيفيكاسيون جيومتريك. دونك اولا غنمشيو نشوفوا الترتيب او الكلاسيفيكاسيون. نعم هو الترتيب ديال لي لونتي. دونك غنشوفوا هو الاول باعتماد الشكل الهندسي جيومتريك. دونك الشكل الهندسي ديالهم. دونك هنايا التعريف غيكون بسيط وسهل جدا. selon leur bord on peut trouver deux types de lentilles. دونك على حسب الحواف لي بور هما الحواف. دونك على حسب الحواف ديال هاد العدسات هادو غنلقاو جوج ديال الانواع. لي لونتي à bord mince et les lentilles à bord épais. دونك غيكون عندنا بعض العدسات عندهم حواف رقيقه كما كاين عندنا هنايا. ردوا معايا البال. دونك شوفوا الحواف هما هاد البلايص هادو الحافه هي الاخر. دونك مانس رقاق. دونك هادو غنعطيهم سميه. او لي لونتي à bord épais يعني عندهم حواف سميكه. إبي سميكه. دونك بحال مثلا هنايا. دونك ها هو حافه سميكه. دونك بالتالي غيكون عندنا هذا نوع وهذا نوع. سي بون. دونك يولي دابا عندنا جوج انواع. دونك ملي تيقول لك مثلا كلاسيفي لي لونتي جيومتريكمون. دونك غادي تفرقهم على حسب لي بور، على حسب الحواف. كانت رقيقه غنعطيوها واحد السميه، وكانت غليظه غنعطيوها واحد السميه. دونك هنايا مثلا هنايا نشرح لكم بعض الكلمات كاين هنايا. دونك عندنا كونفانكس هي محدب. دونك بيو كونفانكس يعني عندها جوج ديال التحديبات هنايا. عندها هاد البلاصه هادي محدبه وهاد البلاصه هادي محدبه. سي بون. دونك هنايا بلون كونفانكس هاد الحاله هادي عندنا واحد سيرفاس بلون والاخرى كونفانكس. هنايا عاوتاني العكس ديال كونفانكس هي كونكاف يعني مقعره داخل في نفس الحاله. عاوتاني هنايا عندنا جوج ديال السيرفاس كونفانك، وهنايا عندنا واحد بلون واحد مسطح والاخر مقعر. سي بون. دونك ندوزو دابا لاكس اوبتيك بالعربيه هو اللي كنسميوه به المحور او نعم المحور البصري.
Donc l'axe optique principal de la lentille est son axe de symétrie qui passe par son centre et perpendiculaire à ses deux faces. Donc المحور البصري الرئيسي ديال العدسة، المحور البصري الرئيسي للعدسة هو محور تماثل يمر من المركز. دونك المركز هنايا هو او غنسميوه بسونتر اوبتيك، يعني سونتر اوبتيك بمعنى المركز البصري، وكيداير بيربونديكولير اسي دو فاس، فهو عمودي على وجهي هذه العدسة. دونك ها هي شفتوا، دونك هنايا كاين زاوية قائمة وهنا كاين زاوية قائمة. دونك هاد لاكس هذا هو اللي كتسميه بلاكس اوبتيك برينسيبال. سي بون. دونك ردوا البال هاد التعاريف هادو ضروريين في داكشي اللي غادي يجي من بعد. سي بون. دونك ندوزو وقلنا بيان سور لو سونتر دو لا لونتي سابيل سونتر اوبتيك. دونك هاد البلاصه هادي اللي كتسمى غالبا او هي سابيل سونتر اوبتيك. Une lentille est mince si son diamètre est très grand devant son épaisseur. دونك باش نسميو هاد العدسه هادي بانها رقيقه، خص يكون القطر ديالها الديامتر ديالها صغر بزاف من السمك ديالها. سي بون. باش تسمى انها عدسه رقيقه ويطبق عليها هادشي كلشي اللي غادي نشوفوه في هاد الدرس هذا. دونك سالين دابا مع الكلاسيفيكاسيون جيومتريك، دابا غندوزو للكلاسيفيكاسيون فيزيك. دونك الفرق بيناتهم كلاسيفيكاسيون، نرجع كلاسيفيكاسيون جيومتريك كنا كنهضروا على الشكل، كنا كنهضروا على لي بور. سي بون. كنا كنهضروا على الحافه ديال الشكل ديالها كي دايره. هنا ملي غندوزو للكلاسيفيكاسيون فيزيك غندويو على شي حوايج اخرين، غندويو على لي غايون ليمينيو. سي بون. غنهضروا على الاشعه اللي ديجا تعرفنا عليهم. دونك غندير واحد ليكسبيريونس. دونك projetons un faisceau parallèle sur des lentilles à bord mince et d'autres à bord épais. دونك كما عندنا في هذه الصوره هذه، عندنا هنايا هاد اللونتي هادي عندها لي بور ديالها مانس ها هما، والاخرى عندها لي بور ديالها ايبي. دونك هادي سميكه عندها الحافه والاخرى عندها رقيقه. دونك اش درنا؟ سلطنا عليها واحد الحزمه ضوئيه مالها متوازيه كما كتشوفوا. دونك ها هي، دونك هاد الجهاز هذا عطانا هاد الحزام هادو الضوئيه اللي هي متوازيه. دونك لاحظوا معايا شنو طرا. دونك لا غومارك، شنو هي لا غومارك؟ شنو هي لا غومارك هنايا؟ شوفوا معايا في لا لونتي الاولى هنايا. دونك رد معايا البال بان لي غايون كي ترافير لا لونتي اش كيطرا لهم؟ دونك سو rencontrent ou bien convergent dans une point كيتلاقاو في واحد النقطه. par contre هنايا لي لونتي عفوا دونك لي غايون ديفيرج. اش كيطرا لهم؟ كيتفرقوا. سي بون. شي غنقولوه. دونك لي لونتي à bord mince sont convergentes هي مجمعه. دونك تنمشي للمونتاج ونكتب لكم. دونك هنايا مجمعه. دونك لي لونتي à bord mince ها هي نرجع. دونك لي بور كي دايرين مانس، دونك هادي عندها لي بور مانس، لي غايون اشطر ليهم تلاقاو في واحد النقطه، تجمعوا في واحد النقطه، بالتالي هادي غنسميوها اون لونتي كونفيرجونت، عدسه رقيقه. باغ كونطخ هنايا هادي عندها لي بور ديالها كي دايرين ايبي، يعني سميتهم سميكه، و لي غايون اشطر ليهم ديفيرج. دونك غادي تسميوها اون لونتي ديفيرجونت. اون لونتي ديفيرجونت بمعنى عدسه مفرقه. اذا هنايا في لا كلاسيفيكاسيون فيزيك غنقولوا اون لونتي كونفيرجونت، اون لونتي ديفيرجونت. دابا غنمشيو لا ريبريزونطاسيون كونفونسيونيل، يعني التمثيل الاصطلاحي او الرموز الاصطلاحيه ديال هاد لي لونتي هادو، ديال هاد العدسات هادو.
دونك نشوفوا الاولى عندنا لا لونتي كونفيرجونت. كيفاش تنمثلوها بسيط. دونك عندنا دونك كيسكون ايسي دونك واحد سيغمون avec deux flèches, une flèche vers le haut et l'autre vers là-bas. واحد السهم غادي للفوق واحد السهم غادي لتحت، يعني بحال خارجين من لو سونتر، بحال خارجين من السونتر ديال هاد اللونتي هادي. سي بون. اذا هاد الرمز هذا فين ما شفتيه غتعرف بانها اون لونتي كونفيرجونت، عدسة مجمعة. وبيان سور في الوسط تيكون عندك سونتر اوبتيك اللي هو المركز البصري، وهنايا هذا الخط هذا المستقيم هذا هو اللي كنسميوه بلاكس برينسيبال او بيان لاكس اوبتيك برينسيبال اللي هو المحور البصري الرئيسي. هنايا بالنسبه للونتي ديفيرجونت كلهم تنمثلهم بهذا الشكل هذا، العكس ديال الاخرى لي فليش بحال غادي للسونتر، شفتيهم بحال هما غادي يدخلوا في السونتر ديال اللونتي، وتوجور هذا هو السونتر و لاكس دو روت لاكس اوبتيك هو هذا. سي بون. دونك هادو السهمين داخلين لداخل، بينما هادو بحال خارجين. هادو هما لي ريبريزونطاسيون دو شاك لونتي، لي لونتي كونفيرجونت اي لي لونتي ديفيرجونت. شوفوا دابا لي كاركتيرستيك ديون لونتي مانس. دونك نشوفوا المميزات ديال هاد العدسات او هاد العدسه الرقيقه. وهنايا نهضروا بزاف على لي لونتي كونفيرجونت، نهضروا على العدسات المجمعه. l'expérience اللي غنديروها دونك توجور بروجيتون ان فيسو دو لوميير باراليل à l'axe optique. دونك كما كتعطينا هاد لا فيغور هادي اشنو عندنا واحد الفيسو، واحد الحزمه ضوئيه شفتوها، سلطناها على العدسه ديالتنا. ملي غنشوفوا هاد النوع ديال العدسات اش غنقولوا؟ انها عدسه مجمعه. دونك ابور مانس عندها حواف رقيقه، اذا فهي عدسه مجمعه كونفيرجونت. دونك اش نجيو نمثلوا لي الفيسو بدي غايون اللي هما بيان سور في الاول كانوا باراليل. دونك لاحظوا معايا هاد لي فليش هادو، هاد الاسهم هادو كيعطيك لو سونس دو لوميير، يعني المنحى دو بروباغاسيون دو لا لوميير، يعني المنحى الانتشار ديال الضوء. يعني الضوء غادي بحال هكا داخل غنسلطوه على العدسه. دونك لاحظنا بان توت لي غايون se rencontrent dans un point F'. دونك كلهم هاد الاشعه تتلاقاو لينا فواحد النقطه وسميناها حنايا F'. دونك وغنسميوها فويي برينسيبال ايماج اللي هي فويي برينسيبال ايماج اللي هي بالعربيه تنسميوها بالبؤره الرئيسيه للصوره. البؤره الرئيسيه الصوره. سي بون. Donc on observe que les faisceaux s'émergent à travers la lentille et se convergent en un point F' qui appartient à l'axe optique principal. قال لكم هنايا بانه F' تنتمي للمحور البصري، وسميناها فويي برينسيبال ايماج اللي هي البؤره الرئيسيه الصوره. نتمنى انكم فهمتوا هاد لابارتي. ندوزو عفاكم. دونك لا لونتي convergente possède aussi un foyer principal objet نوتي F. ماشي غير F' اللي عندنا، كاين عندنا F، كما عندنا foyer principal image عندنا foyer objet principal ou bien foyer principal objet اللي هي البؤرة الرئيسية الشيء. سي بون. دونك البؤرة الرئيسية للشيء حتى هي تنتمي دونك appartient à l'axe optique. دونك حتى هي appartient à l'axe optique principal اللي هي هذه. دونك F et F' sont symétriques à l'axe optique. symétrique الله يرضي عليكم كيف ما شفنا في الرياضيات يعني متماثلتان، وحده الصورة ديال الأخرى بالنسبة للمحور اللي هو l'axe optique. سي بون. دونك ها هي c'est-à-dire ان
المسافة اللي كاينة من هنا لهنا خصها تساوي المسافة دونك او اف تساوي او اف بريم. داكشي علاش كتبنا لكم هنايا او اف ايكال او اف بريم، وغنوليو نرمزوا لي هاد المسافة هادي باف، وغنشوفها من بعد سي اف يعني اف صغيرة غنشوفها من بعد، نهضروا عليها من بعد. سي بون.